من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. لا أقسم بها
لقد خلقنا الإنسان في كبد صدق الله العظيم.